العمر ساعة في الزمان بتمر، طب ليه تكون في الأسى المر؟ خليها تعور من مولاك، ولا تتبع يوم شهوتك وهواك. ده العمر ساعة، العمر ساعة، العمر ساعة من الزمان بتمر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأهلا وسهلا بكم ونذير جديد إن شاء الله من إنذار بالطاعة وفضيلة الشيخ بشير المحلاوي من علماء الدعوة والأزهر والأوقاف. أهلا وسهلا بكم. بارك الله فيك أستاذ محمد. النهاردة إن شاء الله هنتكلم عن نذير، يعني زي ما بيقولوا بيخوف أي حد فينا كبشر. لما بيشوف هذا النذير محدش يقدر يقول عليه مش نذير، لأنه نذير واضح وضوح، يعني زي ما بيقولوا وضوح الشمس في السماء، ولكن الكثير لا يدرك معناه. ولذلك النهارده نتعلم مع حضرتك ومع فضيلة الشيخ أكرمك الله ما الفرق بين المؤمن وغير المؤمن في النظر لهذا النذير، وهو انذارات الله في الكون، مع فضيلة الشيخ بشير المحلاوي. بارك الله فيك. بارك الله فيك. بداية وما نرسل الآيات إلا وما نرسل بالآيات إلا تخويفا. نعم. ما معنى هذه الآية؟ بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله حبيبنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه، سلم ربنا تسليما كثيرا. اللهم لا عون إلا بك، ولا توسل إلا بك، ولا لجوء إلا إليك، ولا توكل إلا عليك، ولا استعانة إلا برحمتك وفضلك وجودك وكرمك يا رب العالمين. آمين. فأنزل علينا رحمة من عندك، وأمدنا بمدد من عندك، وقونا على الخير حتى نلقاك رب العالمين. آمين. قضية الإنذارات الكونية أو ما يحدث في الكون في دنيا الناس، مما زي خسوف الشمس أو كسوف الشمس أو خسوف القمر، مثل البراكين والزلازل والفيضانات وما إلى ذلك، مثل هذه الأشياء هي آية من آيات الله سبحان الله. وهذا الكون أله مدبر غير الله سبحانه وتعالى؟ أبدا. سبحانه وتعالى. هذا الكون أله متحكم فيه غالب عليه إلا الله؟ لا إله إلا الله. كل شيء في الكون بقدر الله سبحانه. حتى قال ابن عباس رضي الله عنه وارضاه: ما من قطرة تنزل من السماء إلا ومعها ملك يودعها في الأرض حيث تصل. سبحان الله. فكل شيء في الكون، يعني حتى قال أهل العلم: ما من حبة تخرج من باطن الأرض حتى تصل إلى صاحبها ويعلم الله من سيأكلها. يا الله سبحان الله. ولذلك قال الله سبحانه وتعالى: وعنده مفاتح الغيب. أليست الكوارث هذه من مفاتح الغيب؟ صحيح. أليست الزلازل من الغيب؟ أليست البراكين من الغيب؟ أليست الفيضانات من الغيب؟ أليس احتراق الغابات من الغيب؟ والإعصارات والرياح وما إلى ذلك؟ كل هذا من أمر الله ومن قدره. اقرأ كده يا أستاذ محمد معايا كده وذكرني أول سورة الزلزلة: إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربها أوحى لها. بأن ربك أوحى لها. سبحان الله. بأن ربك أوحى لها. يعني إيه؟ يعني كل شيء يحدث في الكون، يعني الأرض تزلزل لما يأمرها الله. صحيح. ثم استوى إلى السماء وهي دخان فقال لها وللأرض ائتيا طوعا أو كرها قالتا أتينا طائعين فقضاهن 7 سماوات في يومين. سبحان الله. أدلة كثيرة من القرآن ذكرت منها هذا النموذج، سورة الزلزلة، وهذه الآية التي ذكرتها آنفا على هذه الأمور التي تحدث. فكل ما في الكون من قدر الله سبحانه وتعالى. فربنا إذا أراد أن يعيد الإنسان إليه ذكره به، مرة بفيضان يغرق الناس، مرة بزلزال يميت الملايين، سبحان الله. كما تكلمنا عن موت الفجأة في حلقة سابقة. صحيح. أن منه الزلازل والبراكين، يبقى الناس قاعدة في بيوتها لا تدري ما سيحدث، انتهى الوقت خلاص. سبحان الله. يموت الملايين من البشر. سبحان الله. فهل هناك دولة من الدول، أو هل هناك أمة من الأمم، أو حضارة من الحضارات، أو قارة من القارات تأمن غضب الله؟ لا حول ولا قوة إلا بالله. وراجع كده يا أستاذ محمد على أي مكان غالبا. كلمة غالبا دي تحتاج كذا شرط، كذا شرط خط كده اتحط. أي مكان حدث فيه
آية من آيات الله مثل الزلازل والبراكين ويعني نموها بطريقة يهلك الناس، اعلم أن هناك إغضاب فعله الخلق لله سبحانه فاستحق أن يفعل بهم هذا. يعني إذا أرسلت هذه الآية من آيات الله في الكون، معنى ذلك أن غالباً هؤلاء القوم غالبا راجع كده عاصين. ما حدث من دون ذكر بلاد معينة ولا دول معينة حدثت فيها مثل هذه الأشياء، فيضانات أو إعصار وشوف أو اللي حصل قبلها في البلد. تعرف أن كان في معاصي شديدة. من نجا من هذه الحوادث آه. حكى عما حدث لهم. سبحان الله ولا حول ولا قوة إلا بالله. وما نرسله بالآيات إلا تخويف. طيب، الكثير من البشر يمكن زي ما قلت في المقدمة مش كل الناس بترى هذه الكوارث بنظرة واحدة. المؤمنين لهم نظرة وغير المؤمنين لهم نظرة أخرى. كيف تتباين هذه النظرات؟ المؤمن ربنا أمره بإيه؟ عند الكسوف والخسوف أمرنا الله بصلاة. وعند شدة الماء أو قلته أمرنا الله بدعاء. سبحان الله. النبي عليه الصلاة والسلام لما أتى إليه الرجل وهو يخطب الجمعة، كان في يوم في خطبة الجمعة، هلك المال وجاع العيال وقل الضرع وانقطعت السبل، فاسأل الله أن يغيثنا. فدعا النبي فنزل المطر، ما يعرفوش يوصلوا للبيوت. في الجمعة اللي بعدها قعدوا يقولوا فلم نرى الشمس سبتا، وفي رواية 7 أيام ما فيش شمس، مطر كأنه أفواه القرب. سبحان الله. المية غرقت الناس اللي في الأنحاء. فأتى نفس الرجل وقيل غيره كما قال الحافظ ابن حجر، قال يا رسول الله هلك المال وجاع العيال إلى آخر ما قال الرجل، فادعوا الله أن يصرف عنا. فقال اللهم حوالينا لا علينا. هذا المسلم يتعظ بآيات الله ويلجأ. هو ربنا ما بيكلمنا عن الصيحة التي أصابت قوم، وعن الصعقة التي أصابت قوم، وعن الغرق الذي أصاب فرعون، وعن كذا وكذا وكذا من الآيات المتعددة حتى لا نطيل، والخسف وغير ذلك من والنسخ. ربنا بيذكرها ليه؟ لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب ما كان حديثا يفترى. ما ربنا بيقولش الكلام ده كده من باب التسلية، الإطناب في الكلام كما كعادة بعضنا، أو من باب التسلية، إنما جعله الله عشان نتعظ به وتخويفا وعشان ما نعملش عمل هذه الأمم في فعلها بهذه الطريقة. النبي عليه الصلاة والسلام هو سيد الصالحين وإمام المتقين. النبي خاف من نزول شيء وهو في زمانه. يا الله. وهذا الحديث رواه الإمام مسلم. ستنا عائشة تحكي تقول إن سيدنا النبي عليه الصلاة والسلام كان إذا تلبدت الجو في ريح وفي غيام، كان النبي يخرج وشه يصفر ويدخل. كان النبي عليه الصلاة والسلام إذا أمطرت زال عنه ذلك أو سري عنه. فتسأله السيدة عائشة فقال لها خشيت أن يكون عذابا سلط على أمتي. انت عارف يا شيخنا ده بيفكرني تخيل بإيه؟ النهاردة بقى انت بتتكلم عن تباين الناس مع صحيح. ردود الأفعال بتاعتهم، الآيات الكونية. بعض الناس يقول لك في خسوف يوم كذا، جاهز نظارة شمس. يا الله. وبعضهم يروحوا للمراصد القوية اللي هي بتقرب يتفرج. وبعضهم عايز يتصور وهو في هذه الحالة. وبعضهم يخاف يخرج من البيت وقاعد مستخبي. وبعضهم خايف لعينيه تعمى لما يقولوا ان فيها غازات سامة او اشعاعات ضارة او ما الى ذلك. لكن ربنا امر المسلمين بايه؟ بالعبادة، اللجوء الى الله. حتى جعل النبي عليه الصلاة والسلام فيما امره الله به صلاة الخسوف والكسوف طريقة عجيبة، ان يقف يصلي ويقرأ سورة كاملة، ثم يرقع، ثم يقف يصلي ويقرأ سورة كاملة، ثم يرقع ويأتي ببقية ركعة من سمع الله الحمد إلى آخرها، ويأتي في الركعة الثانية كما فعل في الأولى. وكان النبي يطيل فيها جدا في الكسوف، في صلاة الكسوف، يعني من الصور الطوال. ليه؟ عشان بيبعد عن قومه وعمن معه غضب الملك سبحانه وتعالى. هذا فعل المؤمنين. أما غير المؤمنين بعض الناس التكافل الاجتماعي، التفجع والتألم، ده دولة كذا، يتباهوا بقى ان ده الكوارث الطبيعية يسموها الكوارث الطبيعية. هي الطبيعة تفعل شيء، سبحان الله، ينسبها على غير الله. هذه الطبيعة نفسها هي من خلق الله ومأمورة بأمر الله سبحانه وتعالى. صحيح. بخلي بالنا، يبقى منهي عن المسلم أن يذكر هذه بكوارث يعني طبيعية. يعني الإنسان يجد الجو برد جدا لازم أن يخاف، ما يجد الجو حر جدا
لابد أن يخاف، لابد أن تتعظ بآيات الله في الكون، آيات الله في موت الخلق. نعم. ما إذا وسعنا مدلول الآية، نعم. وما نرسل بالآيات إلا تخويف. واحد ظالم ربنا خلص عليه في لحظة، سبحان الله. واحد كذا وهكذا كما أمرنا الله سبحانه وتعالى. طيب إذا كان هذا حال المسلمين وغير المسلمين، ورغم ذلك في المسلمين نفسهم أنفسهم ينقسمون، بعضهم يتعظ ويرى العبرة والآخر ينشغل، وزي ما حضرتك قلت. نعم. فلماذا لا نتعظ أو نخشى هذه الآيات؟ ولذلك نحن فعلنا وحضرنا هذه الحلقات. النذير، وهذا من أغراض نسق هذه الحلقات هذا الأمر. ربنا بيقول لنا في القرآن اوعى تعرض عن آيات ربنا، فقال وكأي من آية في السماوات والأرض يمرون عليها وهم عنها معرضون. يا الله. يعني عدم التفكر، يقول لك ده أصلي الكرة الأرضية أصابها مش عارف إيه، والكون حصل له تغيرات إيه. أيوة نعم، هذا العلم الطبيعي وهو المدلولات البشرية في التوصل لإعجاز الله في الكون، هذا أمر مطلوب، والمسلمين هم أول من سبقوا. وأنا دائما أكرر الجملة دي يا أستاذ محمد، لو أن النبي صلى الله عليه وسلم موجودا بيننا، وأقول هذا الكلام على سبيل اليقين، لو أن النبي في زمننا ووصل للرقي في سلم العلم لهذه الدرجة، النبي كان صنع وكالة ناسا الإسلامية عليه الصلاة والسلام. سبحان الله. بدون شك، أخذا بالأسباب، أخذا بأقوى الأسباب. سبحان الله. وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة. لكن الأتباع المتبعين للنبي مش فاهمين منهج النبي غالبا إلا من رحم الله. سبحان الله. فلا يأخذون ممن أخذوا برقب الحضارة إلا بذيول حضارتهم من الخلق العفن والفعل الشنيع، لا يأخذون ما ارتقوا به. نعم. الأمم السابقة بعضها أهلك عن بكرة أبيهم بسبب هذه الآيات. نعم. فكيف تكون هذه الآيات جنود من جنود الله سبحانه وتعالى؟ الأمر ربنا سبحانه وتعالى يعذر عباده أولا ويأخذهم على جادة الصواب بالإنذارات المتعددة من شيب ومن مرض ومن فقد مال ومن فقد أحبة ومن كذا ومن كذا مما ذكرنا في حلقات سبقت. صحيح. فلم يتعظ، فلما آسفونا خلاص وصل الأمر إلى مداه انتقمنا منه. سبحان الله. وهذا ما فعل الله سبحانه وتعالى مع كل المعذبين في الأرض، يأتيهم فيذكرهم وينصحهم ويفعل بهم، فإن عادوا إليه قبلهم، زي قوم سيدنا يونس لما عادوا وتابوا إلى الله قبل الله توبتهم. والمعذبين بقى الأقوام السابقين ممن كذبوا الرسل وعادوا الأنبياء رضي الله عنهم وصلى الله عليهم أجمعين. فيعني لابد الإنسان يتعظ من هذا الأمر ويأخذ سبيل. أنا لو قام الصعقة الآن، أو قام كسوف أهلك الناس، أو حصل خسوف أباد الناس، أو زلزال قتل، فاكر الزلزال صلى الله عليه ألا يعيد هذه الأيام في اليابان وغيرها، هنا في مصر، وفي مصر صحيح سنة 90 تقريبا بالضبط. ولا يقينا سنة 90 إن شاء الله. سنة 90 هذا الزلزال كم مات فيه من إنسان؟ كثير. الزلزال اللي قام من كم سنة في تركيا، الزلزال الذي قام في اليابان، وفي إيران وغيرها من الدول العربية، وفي إيران وغيرها من كل دول العالم. صحيح. أليست هذه إنذارات من الله لنا؟ ما أنا ممكن وأنا بتكلم معاك في اللحظة دي واللي احنا وكلنا موجودين في المدينة هذا المكان نسجل فيه، ممكن يقوم زلزال الآن. والإعصار الذي وأنا ما بصليش، وإعصار أصاب دولة إسلامية، أو أنا إنسان برتكب عياذا بالله ما حرم الله. هقول لربنا إيه؟ النبي قال يبعث المرء على ما كان عليه. سبحان الله ولا حول ولا قوة إلا بالله. هناك مكانان في الكون حرم الله أن يصيبها مثل هذه الأشياء. يعني لا تصاب بكل هذه الآيات؟ نعم. مين؟ مكة والمدينة. يا الله، مكة والمدينة فقط. نعم في الكون لا يصيبها آية من هذه الآيات. الآفة العامة، المهلكة العامة أو الزلازل أو البراكين لا تأتي أبدا إلى مكة والمدينة. وأنا أقول للملحدين أن أنا بركز، لأن الإلحاد انتشر، وهو مش انتشر، إن الملحدين قد أظهروا خفايا قلوبهم. صحيح. الخفايا اللي عندهم ظهروها. الحقد. أنا بقول لكم أهو، النبي قال إن مكة والمدينة ما يجيلهاش زلزال ولا بركان. ورونا ممكن تتعمل إزاي. ورونا بقى العكس، لما يطلع واحد مجرم يدعي إن ماء زمزم مسمم ملوث، لا حول ولا قوة إلا بالله. صحيح.
هو رجع في كلامه تاني بس يعني لا لا سبحان لا الله. يعنيني هذا، سبحان يعني الله. هو لما لقى الدنيا هاجت عليه اما فتراجع فإيه، وهكذا حال كل انا لما الفاسقين. بيحصل مثل هذه الاشياء، وانا كلمت حضرتك مره في الهاتف قلت لك انا اسعد جدا بفعل هؤلاء وباقوالهم. ليه؟ اظهروا لنا ما عندكم حتى نعرف من انت. والاجمل انه يذكر المسلمين بقيمه ما بين ايديهم. نعم احسنت. فالقضيه هذه ايه من ايات ربنا، ان صحيح. ربنا العمليه مش عمليه كده عشوائيه او ظواهر طبيعيه، انها فعل الله ايات من الله وتقدير الله سبحانه وتعالى. ولكن في كده حديث عن فيما معناه وبه ابدأ. الآية دي أو الحديث ده بيقلقني، بيخوفني ويخوف كثير من الناس. هل هذه الآيات تصيب أيضا المؤمنين؟ النبي عليه الصلاة والسلام لما تكلم عن أقوام سبقوا وربنا أرسل الملائكة ليقتلعوا هذه المدينة أو القرية، فوجدوا عبدا يعبد الله في صومعة ملوش دخل بأي حاجة، لا بينكر ولا بيغير ولا بيشارك ولا بينصح. فقالوا يا رب الملائكة عبدك فيها فلان ما عصاك طرفة عين. يا الله. قال به فابدأوا، لا حول ولا قوة إلا بالله. لأنه لم يتمعر، وفي رواية لم يتمعط وجهه في قط، وشه ما غضبش. أنا لما أشوف النساء العرايا في الشارع لازم أغضب. أنا لما أشوف الناس دول إسلامية يباع فيها الخمور لازم أغضب، وإن قدرت على التغيير بالكلمة لأن أنا أملك الكلمة، هذا مما أمرني الله به. والحاكم لابد أن يغضب ويملك سلطة التغيير باليد. صحيح. حتى يا أخي، ولذلك أنا أقول للناس إذا رأيت مرتكبا لفاحشة فلا بد أن تعاتبه بالمخاصمة. إيه اللي يفرق مثلا واحد بيعادي ربنا ويفعل الموبقات ويؤذي نفسه بغضب الله سبحانه وتعالى، وبأكله وشربه وأساكنه وأمازحه وسافر معاه وأعيش جنبه وأبادله وأقرضه ويقترض مني، إيه الفرق؟ لا حول ولا قوة إلا بالله. صحيح. هو ربنا سبحانه وتعالى لما أنزل حد الجلد للزاني غير المحصن، وإيه تاني؟ عمل له نفي سنة. نفي سنة، يغرب، اسمه يغرب عن بلد الزنا سنة كاملة بعد الجلد. ليه؟ قال العلماء عشان الناس لما كل ما يمشي مش فلان ده اللي اتجلد، كان مسكون مع بنته فلان. سبحان الله. يبقى عشان ينسوه. يحبون أن تشيع الفاحشة. النهارده إشاعة الفاحشة علانية في الصحف وفي وسائل الإعلام جميعا، وسائل الإعلام جميعها، بل الإعلان للفواحش. صحيح. لما تقوم امرأة مجرمة في بلد الأزهر وترفع دعوة اللي هذه المفروض كان تمسك وتضبط وتحبس، هي فعلت دي الجرايد، مش عايز اقول لك اسامي الصحف عشان ما يبقاش دعايه للصحف، انا عندي هذه الاعداد من الصحف. المرأة فعلت الفاحشة مع بعض الشباب ولم يعطوها اجرها، راحت قسم الشرطة ورفعت قضية عليهم حتى تحصل على اجرها. هذا في بلد الاسلام وبلد الازهر. لا حول ولا قوة الا بالله. فلا بد ان نغار على مثل هذا. لما يجي واحد يشتم ربنا او يشتم النبي عليه الصلاه والسلام ويسب دين الله، ما هذا من التغيير، لان انت حضرتك حورتني دخله لابد ان ابرئ ذمتي امام الله. صحيح. انه لم يتمعر وجهه في قط. صحيح. اذا لكن يا رب نحن تغيرت قلوبنا كرها لهذا المنكر. صحيح. ودعت السنتنا وتمنت قلوبنا أن تستجيب لأن يغير هذا الشر. آمين. وإن تمكنا من نصيحة قلناها في أي مكان يأتي إليه. ده لما قام إسلام البحيري بما فعل يا أستاذ محمد من الهجوم على الإسلام، يعني لما ابتدأت في الرد عليه على بعض الوسائل التي أمكنني له منها، حذرني الكثيرون وقالوا يعني أنت تعرض نفسك للمهلكة. قلت الأمر بيد الله سبحانه وتعالى. فكيف يكون ذلك والإنسان لابد أن يرجع إلى الله؟ المقصد باختصار أن هذه الآيات تخويف من الله، فينبغي على العبد أن يأخذ بها ويتعظ ولا يكن ممن يغضب الله عليه فيقول به فابدأوا. أعوذ بالله من أن نكون ممن يبدأ بهم، وأن نتقي غضب الله بهذه الآيات بأن نكون من أول الغاضبين والمتمعرين من هذا السوء. بشكر في نهاية هذه الحلقة فضيلة الشيخ بشير المحلاوي من علماء الدعوة والأزهر والأوقاف. وسبحان الله، زلازل وبراكين وخسوف وكسوف وأعاصير وأوبئة ورياح، كل هذه آيات من الله، ولكن ليخبر من؟ يخبر
أنه إذا أراد شيء قال له كن فيكون، سبحانه وتعالى. مالك الملك والملكوت. اعلموا بهذا نذير، آية من الله. وإلى نذير آخر إن شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. العمر ساعة في الزمان بتمر، طب ليه تكون في الأسى المر؟ خليها تعور بمن مولاك، ولا تتبع يوم شهوتك وهواك. ده العمر ساعة، العمر ساعة، العمر ساعة من الزمان